سر إتقان مهارة الlistening في الإنجليزي، جايبة لك شوية طرق نتعلمها مع بعض علشان تحسّن مهارة الاستماع. الكل عمّال يقول لك إنّك أنت لازم تتقن مهارة الاستماع، لكن لمّا بتيجي تسمع بجد بتلاقي نَفْسك مش قادر تلقط ولا كلمة، وطبعًا ما بتبقاش فاهم حاجة. ليه بقى؟ لإن أنت ممكن تكون بتسمع أصلًا بطريقة غلط، وفي الفيديو ده أنا هاعرّفك ليه أنت مش عارف تفهم الكلام اللي بتسمعه، إزاي تحترف مهارة الاستماع، إيه الفرق ما بين الاستماع النشط والاستماع العادي؟ إيه هو الshadowing وإزاي نطبّقه صح بأكتر من طريقة؟ وفي الآخر هنتمرّن على الاستماع مع بعض بأكتر من طريقة. تابع الفيديو للآخر عشان تقدر تستوعب بالطريقة الصح. وقبل ما نبدأ ما تنساش اللايك والسبسكرايب علشان ييجي لك كل الفيديوهات الجديدة أول بأول، اللي هتساعدك تتكلم إنجليزي في أقل من 100 يوم. أهلًا بيك عزيزي الواتشر عزيزتي الواتشراية، أنا فيروز الجندي English Language Coach، درست لأكثر من 90,000 طالب حوالين العالم. وأنا هنا عشان أساعدك تتكلم إنجليزي بطلاقة في أقل وقت. ليه كتير مننا بيسمعوا إنجليزي بس دايمًا مش بيبقوا فاهمين اللي بيتقال؟ لمّا بتشغّل فيلم أجنبي أو بتسمع بودكاست بالإنجليزي الكلمات بتعدّي عليك بسرعة وبتبقى عبارة عن شوية أصوات وأنت مش قادر تميّز ولا تفهم أي حاجة منها، والسبب إن ودنك مش متعودة إن هي تميّز الأصوات والأنماط بسرعة. مهارة الاستماع مش بس إنك أنت تسمع كتير، أنت لازم تدرّب ودانك على إنها تفهم مباشرةً من غير ترجمة. طب وأعملها إزاي دي يا فيروز؟ ما أنا مش عارف. الحل هنا مش إن أنت تعلّي الصوت خالص على فكرة، ولا إنك أنت تشغّل الترجمة بالعربي. الحل في 3 خطوات هتغيّر معاك كل حاجة. الخطوة الأولانية هي الactive listening أو الاستماع النشط. طيب إيه الفرق ما بين الاستماع العادي والاستماع النشط؟ الاستماع العادي هو السماع من غير تركيز، كإنك يعني بتسمع موسيقى شغّالة كده في الbackground. أمّا الاستماع النشط فأنت بتركّز في المعنى وبتحاول تميّز الكلمات والأنماط، وكل ما فهمت اللي بتسمعه أكتر، كل ما عرفت تتكلم أسهل وكمان أسرع. وده السبب اللي بيخلّي مهارة الlistening مهارة مهمة جدًا، جدًا، جدًا. طيب هنعمل إيه علشان نطبّق الactive listening ده؟ أول حاجة هتسمع محادثة وتحاول تلخّص اللي أنت فهمته منها. تاني حاجة هتسمع comprehension كاملة وتحاول تجاوب على الأسئلة اللي بتيجي وراها. فاكر القطعة بتاعة زمان اللي إحنا كنا بنعملها وإحنا صغيرين في الامتحانات؟ نفس الفكرة بس المرة دي هنسمعها مش هنقراها. عزيزي الواتشر عزيزتي الواتشراية، قبل ما أقول لك إزاي هنطبّق الactive listening زي ما بنعمل على طول مع بعض في الفيديوهات، جايبة لك حتّة مفاجأة هتريّحك من مجهود كبير كنت هتبذله في تحسين مهارة الlistening. وأنا أكيد مش هاسيبك تروح لسكة الcomprehension اللي أنت كنت بتكرهها، أكيد مش هازعّلك يعني. أنت مش محتاج خالص إنك تفهم كل الكلمات اللي بتتقال بنسبة 100%، محتاج بس تفهم سياق الكلام. يعني بس لو فهمت نُص الtext اللي أنت بتسمعها، هتعوّد مخّك على إن هو يفهم بالفعل لغة جديدة. فأنت هنا مش هتجبر نفسك إنك تفهم كل كلمة بتتقال، وتعرف إن الأحسن لك إنك تسمع كذا text ورا بعض، تفهم من كل حاجة فكرة ونفهم السياق، أحسن ما أركّز على text واحدة بس أبقى حاطط في دماغي goal إن أنا أفهمها 100%. أنت محتاج تعوّد مخّك على الاستماع وإنك أنت تعوّده إن هو يدخّل الأصوات دي ويقدر يميّزها ويقدر إن هو يفهمها، وكل ما هتسمع أكتر، كل ما هتتكلم في وقت أقل. يالّا بقى نطبّق عملي. مش هاصعّب عليك الموضوع وأجيب لك text كبيرة، تعالَ نبتدي بجُمل صغيّرة وبسيطة، وفي آخر الexercise ده هادّي لك تريكاية حلوة علشان لو ما فهمتش كل الجُمل. هنسمع مع بعض جُمل من الموجودة في الكتاب بتاعي وهنطبّق عليها الactive listening. اسمع الجملة، حاول تركّز على الكلمات المفتاحية علشان تفهم السياق كُلّه مش كلمة، كلمة، وهاشغّلها لك مرّة تانية. Time to crack the books. Time to crack the books. جه الوقت علشان أذاكر كويس. Time to crack the books. Time to crack the books. طيب تعالَ نشوف جملة كمان. I need to cram for a final. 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 لازم ألحق أخلّص المنهج بسرعة علشان عندي امتحان final. بس خُد بالك، أنا مش باقول لك إنك تتجاهل تمامًا كل الكلمات اللي أنت مش عارفها، الأفضل إنك تكتب الكلمات الجديدة اللي أنت مش عارفها، تعرف معناها وتحطها في جُمل علشان تزوّد حصيلتك اللغوية زي ما عملنا مع بعض قبل كده. خُد بقى التركاية اللي جاية دي هدية مني ليك. أنا باقول لك مش لازم تفهم كل كلمة، بس افرض إن أنت اتحطيت في موقف فيه محادثة قايمة كلّها على كلمات أنت مش عارفها، وهتضطر إنك تحرج نفسك قدّام الشخص اللي بيتكلم. تفتكر ممكن تعمل إيه؟ ممكن تستخدم حيلة ذكية جدًا تخلّي اللي قدّامك يعيد الكلام مرّة تانية من غير ما تبان قدّامه إنك أنت تايه. فبدل ما تقول له I didn't understand، جرّب تقول كلمة غلط في النُص عشان يصحّحها لك ويعيد لك الكلام من الأول. بس خلّي بالك لازم تختار كلمة تكون قريّبة من الموضوع. لو جه حد قال لك I bought a leather bag from Italy، بدل ما هتيجي تقول له Can you repeat that؟ ممكن تقول له Oh nice. Where did she get the leather boots؟ فهتلاقيه هو بيصحح لك وبيعيد الجملة بشكل تلقائي جدًا. No no it's a leather bag not leather boots. وبكده يبقى أنت خلّيته يعيد الجملة مرة تانية وسمعتها وفهمتها صح من غير ما تحرج نفسك وتبان إن أنت مش فاهم ولا لاحق تسمع الكلام. طب إيه هي طرق الactive listening؟ أول طريقة عندنا هي طريقة الshadowing.
طب ليه هاسمع إنجليزي بالshadowing؟ تكنيك الshadowing ده هو واحد من التكنيكس اللي تقدر تستخدمها لو أنت فعلًا عايز تسمع إنجليزي علشان تفهم، مش إنك تسمع وخلاص. وعلى فكرة إحنا اتكلمنا عنها قبل كده، بس خلّينا نتكلم عنها أكتر في الفيديو ده ونطبّقها كمان مع بعض علشان نعرف بتتعمل إزاي، وكمان علشان تتأكد إن أنت فهمتها. فكرة الshadowing فكرة بسيطة جدًا، إنك أنت تسمع الجمل وتكررها مع اللي بيتكلم فورًا مش بعد ما يخلّص، فورًا يعني كإنك echo صدى صوت، كإنك بتتأخر بس ثانية عن الصوت الأصلي. المهم دلوقتي إنك تركّز لي على النطق، فكك خالص دلوقتي من الجرامر، ركّز لي على النطق. ومن أهم الأسباب اللي بيخلّيني أعتمد الطريقة دي هي حسّها يا فاطمي، حسّها، حبّها من قلبك كده. الطريقة دي بتخلّيك ما بتتعاملش مع الكلمات والجمل اللي بتحفظها بطريقة مجردة من المشاعر، لأ بتخلّيك إنك تحس الكلمات وأنت بتسمعها وبتقولها كمان، مش لمّا بتسمع أي حاجة حافظها بتلاقي نفسك بتقولها مع اللي بيتكلم، زي قصيدة مثلًا أو قرآن، هتلاقي نفسك كده مشاعرك اتحركت وبتتكلم معاه في نفس الوقت، والكلام بيبقى لازق في دماغك من كتر ما أنت حفظته. فأنت مش بس بتعمل معايشة في اللغة، لأ أنت فعلًا، فعلًا بتعيشها حرفيًا بكل حواسك. ومش هاقول لك repeat after me، هاقول لك speak along with me. يالّا اسمع الجملة دي وقُل معاها. I'm I'm going going nuts. nuts. I'm I'm going going nuts. nuts. I'm going nuts. I'm going nuts. يعني أنا هاتجنن، ودلوقتي جه عليك أنت الدور علشان تنطق. I need some sleep. I need some sleep. انطقها معايا تاني. I need some sleep. I need some sleep. الميزة في الطريقة دي إنك تدرب لسانك وعقلك إن هو يلقط الكلمات بسرعة وأنت تقولها وراه بسرعة بنفس إيقاع الكلمة ونفس إحساسها، ومع الوقت هتقدر تفهم الإنجليزي أكتر ما كنت بتفهمه قبل كده، وهتقدر طبعًا تتكلم أسهل. الطريقة دي ممكن تبان صعبة في الأول، لو لقيت نفسك الموضوع صعب عليك اسمع جزء من الفقرة ووقّفها وقول وراها وقول معاها. لو لقيت الطريقة دي صعبة عليك اسمع جزء صغير من الفقرة، وقّفها وقول معاها وقول وراها. زي ما هنتدرب دلوقتي كده. Hello my name is Sarah. Hello my name is Sarah. وقّف وكمّل. Every morning I drink coffee and read a book. ووقّف وكمّل اللي وراها. On weekends I visit friends or go hiking. وقّف وعيد. وقّف وقول وعيد. دلوقتي جه دورك إن إحنا نقولها مع بعض. Hello my name is Sarah. Every morning I drink coffee and read a book. On weekends I visit friends or go hiking. وما تنساش لو مش عارف تنطقها على بعضها قطّعها وقول معايا وقول ورايا. ولو عايز PDF في 10 مقاطع صوتية إن أنت تتدرب عليها اكتب لي في الcomments PDF وأنا هابعت لك الPDF ده على طول. لو عايز تطوّر مهارة الlistening عندك استخدم الactive listening، اعمل shadowing وزوّد صعوبة الاستماع تدريجيًا. الخلاصة لو أنت عايز تتقن مهارة الlistening ركّز على الactive listening، اعمل shadowing، اسمع كتير، زوّد صعوبة الاستماع تدريجيًا، وأخيرًا اتمرّن كل يوم على الlistening. وما تنساش لو عايز مقاطع صوتية حقيقية تساعدك إن أنت تطوّر مهارة الlistening عندك تكتب لي عايزة أتمرّن على الاستماع، هابعت لك sheet فيه الجمل وفيه كمان link للأوديوهات بتاعته. وما تنساش تعمل